أنا من سيراميدا. مرحبا جماعة، معكم إسراء، وهذا الفيديو راح يكون عن أشياء مرت علي بحياتي اليومية وذكرتني بكوريا أو حسستني إنه هذا الشيء كلش يشبه كوريا. طبعا هذا الفيديو هو المهمة الثانية أو مهمة شهر 6 من تحدي كي إنفلونسر أكاديمي، وكان اسم التحدي واو that's so Korea. وكان هو عبارة انه نذكر مواقف ذكرتنا بكوريا او حسستنا انه هذا الشيء كلش كوري، والامثلة اللي حاطينها عن المواقف او هذا يعني الشيء مثل انه تترك الكمبيوتر مالتك او اغراضك بمقهى وترجع تلقاها موجودة نفس ما هي، او تطلب اكل اخر الليل ويجيك على الموعد، او مواعيد المترو والى اخره. شغلات شوية صراحة او شوية هواي يعني بعيدة عن واقعنا. من هذه النواحي احنا عالمان مختلفان. بس بعد ما قرأت المهمة ايضا خطر على بالي شغلات تمر علي بحياتي اليومية او ذكرني بكوريا. شغلات ابسط من التكنولوجيا المتقدمة بطرق النقل العامة اللي تقولك على مواعيد اللي يجي بيها المترو بالضبط، بس شغلات أنا جربتها بحياتي اليومية أو مرة أو تمر علي بحياتي اليومية وتذكرني بكوريا. أوكي، الشغلة الأولى وهي الشغلة اللي تتعلق بالملابس أو الأزياء. دائما أكو ستايلات معينة أشوفها تذكرني بكوريا، ودائما أقول أختي شوفي هذا ستايل كلش كوري، خاصة لما يشوفون هذه البجايم المشجرة أو الدشاديش اللي 3/4 اللي مشجرة أيضا أذكرني بالأجمات الكوريات. وحتى مرات يعني لما ألبس ستايل بطريقة معينة يعني تشبه طريقة الأجمات أو الإحساس يكون نفس الأجمات. يعني صار يجي موقف إن أختي تقولي مثلا طالعة مثل الأجمات الكورية، أو يعني تكون فساتين كيوت تشبه الستايلات الكورية. ملابس بصورة عامة مثل ما قلت لكم في البداية يعني تكون إحساسها كوري. النقطة الثانية، هذه النقطة تتعلق بالثقافة وبيها الكفة شوي مقلوبة. يعني شفت شي بكوريا ذكرني بينا، يعني بالعكس في شغلة شفتها بدراما كورية أو دائما أشوفها بدراما كورية بتذكرني بشغلة موجودة عندنا، وهي طريقة تعبير عن الحزن لما يتوفى أحد. عندهم الولولة، أتوقع اسمها الولولة، يعني لما يقعد الشخص يحكي شغلات على المتوفي أو يعني عن الموقف بصورة عامة ويعبر عن حزنه. يعني مثلا آخر مرة شفت هيك موقف كان قبل فترة بدراما ذا سكير كرو، موقف أهل الضحية اللي انقتلت البيت. يعني الأب كان يحكي شغلات يعني بالطريقة اللي يحكيها بيها، يعني ذكرني بالطريقة اللي نعبر بيها يعني إحنا بهيجي مواقف. اوكي هاي النقطة شوية كانت كئيبة، بس صراحة هاي الفقرة دائما تفاجئني، دائما اشوف هيك مواقف وكلش يعني احس تشبهنا يعني. ف النقطة الثالثة وهاي النقطة تتعلق بالاكل. اكو اكلة دائما لما اسويها اذكرني بالاكل الكوري. معروف، خلوني اقول لكم شو الاكلة وانتم احكموا. الاكلة هي الكبة. دائما احنا لما نسوي الكبة يعني ما نقليها كلها، لا نخلي قسم هيك وقسم، يعني قسم مقلى وقسم لا. لما اقعد اكل الكبة اللي مو مقلاية وهيجي تنفتح بنصها الحشوة وهيجي دايرة بدايرة تمن او الرز، يعني يكون هيجي الحشوة محاطة بالرز، شكلها يذكرني بالأكلات الكورية مثل كمباب. أيضا يعني لما تاكلوها بغض النظر عن ورق الأعشاب البحرية فهي هيك عبارة عن رز محشي بحشوة، فكلش تذكرني بالأكلات الكورية. وحتى أكلتها أحس عبالك دا أكل فد شي من الثقافة الكورية، وخاصة لما أكلها ويا الخس. شوفوا حتى بنترست يوافقني على هذا الشي. هذه الصورة أنا منزلتها على حسابي، ضاعوا لما أسوي زوم على الكبة شلون الشغلات اللي تطلع لي المشابهة كلها أكلات آسيوية، يعني صح مو كورية بس يعني نفس الفكرة. بقى هذا المثلث هذه الأكلة يابانية بس تشبه مثلث الكمباب. طبعا جماعتنا بالبيجات يسوون مثلث الكمباب نفس هذا، بس هذا مو شكل مثلث الكمباب، هذا يعني شكل أكلة مختلفة يابانية. انتوا شنو رأيكم؟ قولولي الأشياء اللي مرت عليكم بحياتكم اليومية وحسستكم إنه واو that's so Korea، أو مثل ما يقول بالعراقي هذا الشي كلش يشبه كوريا. أوكي هذا كان فيديو، أشوفكم فيديو جاي، باي.